السلام عليكم مشاهدي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم قلنا غادي نعدلوا شي حاجه د الرغيفات على الكانون، ويلا نمشيو معايا تشوفوا فين غنعدلوهم، في البلاصه فين مشينا مره اخرى عند اختي. السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس ليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. السلام عليكم. كما عهدناكم اليوم نعدلوا معكم شي حاجه د الرغيفات. ايوا يلا بقاو معنا. عندنا طحين الفرص، عندنا شويه د الكينو والطحين د القمح. يلا خليكم معنا. واحد شويه د الخميره د الخبز كتي ودا ماشي بزاف. باش نخليو هاد العجينه حتى ترتاح مزيان، هيداك واحد ثلث ساعه على ما ترتاح هاد العجينه ونرجعوا نمشيو نجنيو شي حاجه د الكرموط. يلا طاجنين. إلا ما لي تسقى شي. هادي وكذا السفلية كلشي فيه كانوس. التراب
انا كذا والله جينا يلا. تبارك الله ما شاء الله. هاي بيض ونضيرة خلينا نعطر الصوت والله. بارك الله ما شاء الله. جنيت الكريم صح؟ هذه ما سلكتها. ما جنيتي تا وحده. انا جنيتها وحدي. يلا سير ديال الدار واش نعاد. غليمات؟ الغليمات. اختي يا ولا. ها احنا خوتي دابا نكوروا هذه العجينه. ايوا وديك الساعه نبداو باللوليه اللي طلقناها وحنا ماشيين. اسكت خليه يهضر خليه لا ماشي مشكل. قولي عينك صك الويفي صك الويفي باش تفرج طه طه تلقيتي تظهر تفتح الويفي باش تفرج. هو دابا كنصور ما يمكنش. وخلي شويه باش عمرنا هاد البطره. هاي انا عطيك زي مهدي ازاي اسبانيولي اسبانيولي ولا مغربي ماروكاني ماروكي ها جنسيه انا خلقت ضروري ياك اسمعي اسمعي قلنا نقول اسمعي بابا ناسيوناليتي ها ناسيوناليتي اسبانيولي ناسيوناليتي ماشي باسبانيوليه ناسيوناليتي فرنسي ناسيوناليتي فرنسي ولا كنصور الحومه عالميه الحومه واش ولا كنصور الحومه واخا بلاتي الحومه. احنا خوتي ها هما حنا ساليناهم غنخليهم يرتاحوا باش نبداو باللوليه اللي عدلناها اللوليه اللي كورناها اللوليه بها غادي نبداو يلا.
كيف جيتكم، كابابل ولا ماشي كابابل؟ قد على الباديه ولا ما قداش؟ اللي عجبو الفيديو عملنا جيم وابوني، ما تنساوناش. يلا يجازيكم بخير، شي جبطها.